بطلت، أنا بطلت الرضاعة، أنا بطلت الرضاعة، وهلأ باكل على سني. زقفولي يا جماعة وشوفوني شو متهني. أنا بطلت الرضاعة وهلأ باكل على سني. زقفولي يا جماعة وشوفوني شو متهني. ما بغلب الماما أبدا لمن بالكرسي أقعد، بلبس مريولي الأحمر من جوعي ببلش نطنط. أنا بطلت، أنا بطلت، أنا بطلت الرضاعة. شوف المعلقة طيارة عم بتطير في العالي، والماما بتحكي بيب بيب افتح تمك يا غالي. أنا بطلت الرضاعة وهلأ باكل على سني. زقفولي يا جماعة وشوفوني شو متهني. لما الماما تحكي هم بفتح تمي على الآخر، بسرعة بخلص كل النوم، للماما بحكي حاضر. أنا بطلت، أنا بطلت، أنا بطلت الرضاعة. الماما بتحكي شوي شوي وأنا بحكي بدي أكتر، بخلص صحني وبشرب مي، شوفوني كيف عم بكبر. أنا بطلت الرضاعة وهلأ باكل على سني. زقفولي يا جماعة وشوفوني شو متهني. تسلم ايدك يا ماما، ما اطيبهم هالاكلات، كل يوم في اكلة طيبة وبتعلى بالبيت الضحكات. انا بطلت، انا بطلت، انا بطلت الرضاعة، انا بطلت الرضاعة، وهلأ باكل على سني. زقفولي يا جماعة وشوفوني شو متهني. انا بطلت الرضاعة.